وهسه اجى الوقت اني اقول لكم على عافيه يا شباب. اليوم جايين نحكي عن اللي صار واللي جرى واللي حدث في نصف نهائي دوري ابطال اوروبا، ان كان بين برشلونه وبين نادي الانتر، وفي المباراه الثانيه التي اقيمت بين نادي باريس سان جيرمان وبين نادي ارسنال الانجليزي. المباراه الاولى راح نبدا فيها وهي مباراه نادي برشلونه ونادي الانتر، المباراه التي حسمها كتيبه المدرب الايطالي سيموني انزاغي وتفوق على هانس فليك، وايضا راينا وجه جميل ووجه شرس للانتر بعد ما كان متاخر بهدف بملعب الجوزيبي مياتزا، وكانت المباراة قد انتهت، إلا أنه أتشيربي بيقرر أنه يهاجم لاعب عمره 37 سنة بيقضي ويضرب برشلونة في آخر دقائق، مش متذكر بالضبط الدقيقة ولكن أعتقد يا 93 يا 94 يا 92 زي هيك. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله ما أعرف غير منك دلوقتي يا أبو حميد. طيب بعد مباراة الذهاب اللي انتهت 3-3 الكل توقع أنه نادي برشلونة أنه يرجع مهزوز في مباراة الإياب، وفعلا هذا اللي حدث بعد تأخر النادي الكتالوني في أول 45 دقيقة من ملعب السان سيرو او جوزيبي مياتزا بهدفين مقابل لا شيء، الا انه برشلونه كما عودنا في المباريات السابقه ومن كثره الريمونتادات اللي عملهن بيرجع بيعمل ريمونتادا، ولكن لسوء حظ جماهير نادي برشلونه بيرجع الانتر بيعمل ريمونتادا على برشلونه ويتحقق حلم نادي الانتر الاولي بانه يتاهلوا الى دوري ابطال اوروبا. طيب في نقطتين راح احكيهن على المدرب سيموني انزاغي، واول نقطه راح نتكلم عنها عن المدرب سيموني انزاغي. سيموني انزاغي باختصار في اخر فتراته في الدوري وفي الكاس ضحى بكل شيء فقط لكاس الاذنين، وهذا الشيء كان واضح وصريح للمدرب الايطالي. وسيموني انزاغي يوصل الى نهائي دوري ابطال اوروبا بلاعبين قيمتهم السوقيه لا تتعدى 600 مليون يورو بحسب مين؟ بحسب ترانسفير ماركت. الانتر راح يدخل على صفقات، وهذا الشيء اذا بيعكس انه المدرب سيموني انزاغي بيعمل لك منه ولا شيء، بيعمل لك فريق كامل معتمد فقط على ايش؟ على اللاعبين المجانيين. النقطة الثانية والأهم للمدرب الإيطالي سيموني إنزاغي، بعد ما إنه درس المدرب الألماني هانس فليك ودرس طريقة لعبه وتقدم الدفاع، والمدرب الإيطالي أيضا استغل بشكل واضح وصريح تواجد كل من جيرارد مارتن واللاعب إيريك جارسيا، اللي صراحة إيريك جارسيا قدم أداء ممتاز على الصعيد الهجومي، أما على الصعيد الدفاعي لم يكن يعني صراحة بهذه الأهمية. وأيضا استغل غياب مين؟ استغل غياب كل من جولي كوندي واللاعب الآخر الإسباني أليخاندرو بالدي، لأن سيموني إنزاغي اعتمد على الأظهرة المتقدمة التي تصنع الفارق، مثل دومفريس اللي صنع الفارق بمباراة الذهاب ومباراة الإياب، سجل هدفين ب5 أهداف مشاركة بالإجمال في المباراتين من أصل 7 أهداف سجلها نادي الإنتر، وهذه كمية وهذه نسبة عالية بالنسبة لدومفريس، اللاعب اللي صراحة كل العالم كانوا شايفينه اقل من الوسط، الا انه في مباراه برشلونه اظهر جودته الاصليه، وانا بنظري جوده دومفريس ظهرت اكثر واكثر بسبب تواجد اللاعب جيرارد مارتن البطيء في العوده الدفاعيه. فبالتالي المدرب الايطالي سيموني انزاغي تفوق على المدرب الالماني هانس فليك الذي كان الكل بيعتبره البعبع الموجود داخل اوروبا. باختصار سكر ملف المدرب الالماني هانس فليك. سيموني انزاغي باسماء متوسطه استطاع ان ينتصر على احد اقوى 3 انديه بالعالم بفضل ايش؟ بفضل التكتيك والوعي اللي عن جد كان موجود انزاغي، ان كان مباراه الذهاب او مباراه الاياب. بصراحه انزاغي بيلعب على قدرات، وهذا الشيء اكد لنا اياه ان كان في مباراه البايرن وان كان في مباراه برشلونه. استغل كل نقاط الضعف الموجوده ان كانت عند برشلونه او نادي بايرن ميونخ، ولكن صراحه بكل تواضع وبدون كبرياء، بالعكس لعب على قدراته بس. اما عن نادي برشلونه فمثل ما قال محمد ابو تريكه ومثل ما قال ارسن فينجر، برشلونه خرج من الباب الكبير من دوري ابطال اوروبا لانه قدم مباراه فوق الامتياز وقدم لعب جميل، ان كان هو او الانتر. مباراه كانت ممتعه باجمل تفاصيلها وبادق تفاصيلها. فالانتر وبرشلونه اضطررنا من خلال هاي المباراه انه نسترجع الايام الجميله من 2004 2005 2006 وذكريات ليفربول واي سي ميلان والمباريات اللي كانت تلعب صراحه بالدم وبالروح مثل ما شفنا اتشيربي بيلعبها، الا انه برشلونه بيرجع بيهزم ويخسر بعد ما تفوق وعاد بالنتيجه من 2-0 الى 3-2، بيرجع بيخسر النتيجه امام نادي الانتر ب4-3 في ملعب جوزيبي مياتزا. اما عن اللي حدث مع هانس فليك، هانس فليك انت جبت جول في الدقيقه 87 او الدقيقه 88، مش متذكر الدقيقه بالضبط، الا انك انت اصريت على الضغط العالي والدفاع المتقدم حتى اخر ثانيه بالمباراه. انا فاهم انه خير الدفاع الهجوم، ولكن خير الدفاع الهجوم لو انت كنت تلعب بتكتيك غير تكتيك الضغط العالي. اللاعبين وصلوا لاشواط اضافيه منتهيين منتهكين مش عارفين يقدموا اي شيء، وبالتحديد بعد خروج اللاعب الاسباني بيدرو غونزاليس لاحظنا الفرق الشاسع اللي صار بالوسط والتفوق اللي فرضه نادي الانتر بوسط الميدان بعد نزول اللاعب زيلينسكي وفراتسخيليا
فراتيزي ايضا بوسط الميدان اللي ضافوا قوه الى نادي الانتر. نزول جافي انا مش ضده، ولكن ليس خروج بيدري هو الاساس. حتى لو بيدري كان تعبان، مباراه زي هاي انت بتلعب في نصف نهائي دوري ابطال اوروبا، مباراه من اهم المباريات ان لم تكن اهم مباراه كانت لبرشلونه في هذا الموسم بعد كل الاداء الجميل اللي قدموه حتى بهذه المباراه وفي مباراه الذهاب والاياب، الا انه لن يذكرك التاريخ الا بشغله واحده، انك انت طلعت على ايد الانتر بالذهاب والاياب، لانه بالذهاب انت طلعت 3-3 من ملعبك وبالاياب 4-3، فبالتالي انه تبديل بيدري غونزاليس انا بنظري كان غلط كبير من المدرب الالماني هانس فليك. كان لازم دي يونغ يخرج، ينزل جافي، تلعب باثنين سي دي ام او ممكن تلعب باثنين سي ام قدامهم اللاعب فيرمين لوبيز حتى لو كان بيدري تعبان، الا انه بيدري خروجه هو سبب عدم عودة برشلونة إلى المباراة مرة أخرى. لامين يامال لعب أعظم مباراة بتاريخه ممكن نشوفناها في حياتنا، ولكن لامين يامال بالشوط الإضافي الثاني بالتحديد كان عنده كمية أنانية عالية ومرتفعة. راح تقول لامين يامال لازم يسدد لأنه دفاع مقفل، مظبوط، ولكن في أكثر من فرصة كانت سانحة إنه يمرر الطابة ويعطي الكرة، إن كان ليفاندوسكي، فيرمين لوبيز، إن كان لباو فيكتور بالعمق، إلا إنه لامين يامال يقرر إنه يمشي لحاله ويراوغ، وهذا الإشي أدى إلى إجهاده أزيد وأزيد. ولكن أنا بنظري في تفاصيل صغيرة لو عملها يامال او رافينيا كان ممكن المباراه تفرق، ولكن بالنهايه مثل ما بنقول دائما اللي بيفوز هو بيفوز بالنتيجه، لا بالاداء ولا بالتسديدات ولا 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 ولا. وكلمه اخيره ان كان لبرشلونه او ان كان لنادي الانتر ومشجعي الناديين، برشلونه عندكم فريق بجنن، فريق كان بموسم ما حدا متوقع منه ولا شيء، بحقق الثنائيه المحليه للان وممكن يحقق الدوري الاسباني بشكل كبير، وايضا بيوصل بطموحات عاليه الى دوري ابطال اوروبا. وبعد تصريحات لامين يامال بياكد لنا انه هو لاعب ناضج وراح يعمل كل اللي عليه مشان يسترجع برشلونه دوري ابطال اوروبا، وهذا الاشي اللي احنا كنا مفتقدينه بعالم كره القدم، الشراسه وايضا المنافسه اللي كانت مختفيه بالفتره الاخيره ورجعت لنا بنسختها الجديده. اما بالنسبه لجماهير الانتر فنيالكم بسيميوني انزاغي، المدرب العبقري، المدرب اللي ما استسلم، المدرب اللي بيستمر يقدم مباراه اسطوريه فوق مباراه اسطوريه، اتخاذه للقرارات الصعبه واتخاذه للمجازفات ادى بالنهايه الى ثماره مبدئيا، وهي الوصول الى نهائي دوري ابطال اوروبا، استغناءه عن الكاس الايطالي واستغناءه عن الدوري الايطالي مبدئيا، لانه في 3 نقاط بينه وبين نادي نابولي. الكل كان يحكي انه نادي الانتر لن يصل الى نهائي دوري ابطال اوروبا وسيخرج من نادي برشلونه، الا انه نادي الانتر بيرجع ويعاكس كل هذه التوقعات ويتاهل وينتصر على نادي برشلونه ويحسم التاهل الى نهائي دوري ابطال اوروبا، وبيضرب موعد مع مين؟ مع باريس سان جيرمان وكتيبه المدرب لويس انريكي. يلا فينا على مباراه ارسنال وباريس. طيب المباراة الثانية عندنا والمباراة الأخيرة بنصف نهائي دوري أبطال أوروبا بين نادي باريس سان جيرمان ونادي الأرسنال، المباراة اللي حكيت عنها في حلقة سابقة إنه راح تحسم من مباراة الذهاب، وفعليا نادي باريس راح على ملعب الإمارات وأخذ الانتصار بقوة ديمبلي وبعنفوان الحارس الإيطالي دوناروما، وبالإياب أسلوب ساكا بإضاعة الفرص يضيع العودة، والريمونتادا المتوقعة كانت لنادي الأرسنال بعد ما أضاع كرة مش طبيعيه. راح احط لكم الصوره صراحه، يعني كيف ضيعت مثل هيك طابه، يعني اقل ما فيها جارسيا المدافع ضد الانتر شاط وسومر صدها، ولكن انت مهاجم وانت افضل لاعب بنادي ارسنال بنصف نهائي دوري ابطال اوروبا وانت محتاجه لهذا الهدف، والهدف هذا راح يرجع فريقك، تهدر مثل هذا الطابه، اضاعه واهدار للكره مثل هاي يؤكد انه صراحه كان في عنده شوي رهبه وخوف من ملعب البارك دي برانس. المهم مالك في الطويل، فنادي باريس سان جيرمان بيرجع بالبارك دي برانس ويدق حصون نادي ارسنال بهدفين مقابل هدف، واضاعت فيتينيا لركله الجزاء، بل هي بالاحرى صد لديفيد راي ركله الجزاء للاعب البرتغالي فيتينيا ينقذ نادي ارسنال من سيناريو 2-0. بيرجع اشرف حكيمي بيسجل الهدف الثاني لنادي باريس سان جيرمان على نادي ارسنال، وخلاص هنا الكل بيقول انه انتهت السباق وانتهت الحكايه وباريس راح يتاهل الى دوري ابطال ونهائي دوري ابطال اوروبا الثاني في اخر 5 سنوات بعد النهائي السابق بينه وبين نادي بايرن ميونخ بال 2020. وبعدها ساكا بيسجل الهدف الاول ويهدر الهدف الثاني ويضيع فكره الريمونتادا على نادي الارسنال. وصراحه من الاخير الرؤى اللي شفناها من نادي ارسنال ولعيبه نادي ارسنال ان كان من وسط الميدان او من الدفاع وطريقه التصرف وطريقه اخراج الكره كانت واضحه انه نادي ارسنال مش راح يتاهل ولا راح يوصل نهائي دوري ابطال اوروبا لهذا السنه. راح نحكي هسه عن المدربين الاسبانيين ميكيل ارتيتا وايضا المدرب الاسباني الاخر لويس انريكي. طبعا الكل بيعرف انه خبره لويس انريكي بدوري ابطال اوروبا اكبر وافضل من خبره اللاعب والمدرب ميكيل ارتيتا. المدرب ميكيل ارتيتا تمام هو شاب وبيبني، ولكن الى متى البناء؟ الى متى؟ ولازم تعرفوا يا ارسنال بدك راس حربي، خلاص فيش مجال. ايزك جيبه بمبلغ ان شاء الله ب 150 مليون يورو، ما بدك ايزك جيب واتكنز من استون فيلا، جيب اي لاعب يكون
يكون لاعب محترم ممتاز يقدم لك اداء عالي بالشق الهجومي. ما في عندك ولا راس حرب ينهي ويفنش ولا يجيب اهداف. ساكا ضيع هذيك الكره لو واحد ثاني محله كان يجيبها. فبالتالي ميكيل ارتيتا لازم يفوت الانتقالات الصيفيه ويطالب بملعب يلعب بمركز راس حربي. اما بالنسبه للويس انريكي والعجب العجاب اللي عمله لويس انريكي بقرر باخر 5 دقائق انه يشرك اللاعب والمهاجم البرتغالي راموس. تمام ممكن نحكي انه نزل لاعب مهاجم، ولكن مكان مين؟ مكان نونو مينديش وهو اللاعب ظهير ايسر. طب شو اهميه هذا التبديل؟ هذا التبديل له بعدين، بعد نفسي وبعد ايضا على ارضيه الملعب، لانه غونزالو راموس من اللاعبين اللي بيقدموا اداء اقرب الى لاعب سي اف، يعني بيرجع بيستلم بيوزع كرات بيعطي باص يمين يسار بيفتح لعب، ويسمح للاعبين الاجنحه اللي هم كانوا ديمبلي واللاعب كفارا بانه يدخلوا للعمق ويتمركزوا داخل العمق ويسددوا ويسجلوا اهداف. ولكن شو فكرة إخراج نونو مينديش؟ فكرة إخراج نونو مينديش أنا بنظري كان فكرتها الأساسية وهي الضغط النفسي على ميكيل أرتيتا، إنه يقول له أنا مش خايف منك، أنا مرتاح، فايز عليك 2-0 ونازل أهاجمك رغم إنه سجلت هدف وكان في إمكانية إنك ترجع بالريمونتا، إلا إنه نادي باريس سان جيرمان ولويس إنريكي نزل المهاجم وانتصر على نادي أرسنال باستحقاقه بجدارة بمباراة أيضا بأقل رتم وأقل جرينتا وأقل شراسة من مباراة برشلونة والإنتر، إلا أنها شفناها باخر ربع ساعه او ان كان باخر 20 دقيقه كانت مباراه من اعلى طراز، ونجح نادي باريس سان جيرمان بالنهايه بالبارك دي برانس بحجز المقعد والوصول الى نهائي دوري ابطال اوروبا بعد 5 سنوات. لويس انريكي بيجهز ويعد بفريق ناري وفريق جبار راح نشوفه بالسنين القادمه. نعم بالسنين القادمه، ترى احنا شفناه بالسنه هاي، ولكن ببدايه السنه الحاليه لم يكن فريق نادي باريس سان جيرمان بهذه القوه وبهذا الصيت العالي وبهذا الصيت اللي بيخوف باختصار مثل ما بنقول بالعاميه. ولكن بنهايه الموسم انقلب النادي راسا على عقب واصبح من الانديه الكبيره ان لم يكن من افضل 3 انديه موجوده حاليا بالعالم مع برشلونه وليفربول. ولكن الاهم من هذا انه النادي باريس سان جيرمان يملك مدرب محنك عرف كيف يجمع اللاعبين مع بعض ويبني فريق يلعبوا فقط للشعر لا للمصاري ولا للشهرة. فبالتالي يا جماهير باريس سان جيرمان فريق نادي باريس سان جيرمان راح يمر بمرحلة يطغى ويعمل العجائب بأوروبا مع المدرب الإسباني لويس انريكي. بالنسبه لجماهير نادي الارسنال هم عارفين ومتيقنين انه فريقهم مش الفريق الذي يتاهل الى نهائي دوري ابطال اوروبا، لانه نادي باريس سان جيرمان كامل متكامل من الحارس الى راس الحربي. انت ما عندك راس الحربي اللي يفرض ويعطيك الاداء ويترجم باصات وكرات العرضيه ان كان من اللاعبين الاجنحه او من لاعبين الوسط الى اهداف محققه لنادي الارسنال. بالنسبه لجماهير نادي ارسنال اذا بدكم تشوفوا نادي كبير ونادي عريق، انا بنظري محطه ميكيل ارتيتا لازم يعطوه كمان سنه مع راس حربي وبعدين يشيلوه، لانه هو اتبنى فريق ممتاز، فريق يطمح لتحقيق البطولات، وشفنا هذا اكثر واكثر بدوري ابطال اوروبا. يجب ان نادي ارسنال يحسن من النادي وبالتحديد من الشق الهجومي، بعدين شوف نادي قوي بيضرب ويقاتل على بطوله ذات الاذنين، البطوله الاغلى بكرة القدم للأندية. جينا على المباراة النهائية اللي راح تكون بين نادي الانتر الإيطالي وبين نادي باريس سان جيرمان الفرنسي. المباراة النهائية اللي راح تلعب بميونخ وبالتحديد بالأليانز أرينا بألمانيا. على سبيل المثال كمقارنة سريعة بين الناديين، مين النادي اللي عنده خبرة أزيد بدوري أبطال أوروبا؟ ممكن البعض يحكي لي الانتر بحكم إنه الانتر حقق دوري أبطال أوروبا 3 مرات. نادي الانتر عنده خبرة ولكن خبرته هي الشعار وليس اللاعبين، لأنه ولا لاعب بنادي الانتر محقق دوري أبطال أوروبا عبر تاريخه من سومر حتى تورم واللاعب لوتارو مارتينيز، الا انه تحقيق البطوله يختلف عن الوصول الى النهائي بحد ذاته. وشفنا هذا السيناريو بيتكرر مع مين؟ مظبوط، مع نادي بروسيا دورتموند. وصل للنهائي مع ريال مدريد الموسم الماضي ووصل للنهائي مع نادي بايرن ميونخ وخسر النهائيين امام ريال مدريد وبايرن ميونخ. بالنسبه لنادي باريس سان جيرمان خلينا نبلش بالمدرب، والمدرب اللي حقق دوري ابطال اوروبا مع مين؟ ايوه مع الفريق اللي صار له 10 سنين لم يصل الى نهائي دوري ابطال اوروبا مع برشلونه بال 2015 على نادي يوفنتوس 3-1. وهي الميزه موجوده عند باريس وليست موجوده عند نادي انتر ميلان. طيب مين كمان موجود مع نادي باريس سان جيرمان محقق دوري ابطال اوروبا؟ اشرف حكيمي حققه مع نادي ريال مدريد ايضا في عام 2018. ولكن نادي باريس سان جيرمان عنده ميزه ذهبيه قد تشفع له وقد تجعله يحسم نهائي دوري ابطال اوروبا عام 2025 ويحقق ويتوج بدوري ابطال اوروبا لاول مره بتاريخه، وهو عثمان ديمبلي. عثمان ديمبلي اللي بيقدم مستوى اسطوري، مستوى عالمي. يعني باختصار عثمان ديمبلي مقتنع ومتيقن
بتعلن انه في حال عدم تحقيق دوري ابطال اوروبا لن يحقق البلندور. كل المقاييس بتميل الى نادي باريس سان جيرمان الا مقياس واحد، وهو انه نادي الانتر معاه 3 دوري ابطال، باريس سان جيرمان معاه 0 دوري ابطال اوروبا. انا بنظري باريس سان جيرمان بقوته الهجوميه راح يتفوق ويهزم ويحصد ويتوج ببطوله دوري ابطال اوروبا 2025 لهذا الموسم. مبروك جماهير نادي باريس سان جيرمان. والان يا اعزائي المشاهدين بنكون وصلنا لنهايه حلقتنا لهذا اليوم، فلا تنسى انك تنزل تفجر زر اللايك وتكسر زر الاشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديدنا. وكمان حاب اذكركم انه تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي راح تظهر امامكم على الشاشه. فاحنا على وعدنا انه ننشئ لكم محتوى رياضي كامل متكامل بيفهمك ويقدم لك المتعه والابداع بعالم كره القدم من تحديات، اخبار وتحليلات لعالم كره القدم. والان يا اعزائي المشاهدين بحب اقول لكم سلامات.